بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. سبحان الله. ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. سبحان الله. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. سبحان الله. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم إليك نتبع ملة إبراهيم حنيفا. وما كان من المشركين. إنما
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا
اتقوا والذين هم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره